السلام عليكم، صباح الخير. واش راكم الفحلات؟ لاباس؟ انا غاية بخير والحمد لله. سوال عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، ونقول لكم جمعه مباركة، جمعه مباركة باذن الله علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. مرحبا بكم البنات. جيت اليوم جبت لكم فيديو جديد على بركة الله. ان شاء الله نقولوا تلقاكم هذه الجمعة ان شاء الله، وهذا الفيديو ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين وبصحه ولاباس. راح نبداو ان شاء الله la vidéo تاعنا اليوم تاع الجمعة. راح نشارك معكم الفطور ديالي. فطوري داير الطعام. وشنو الطعام هذا؟ مشي ليا، c'est pour ça شاركته معكم. هذه صدقه ان شاء الله، رايح نديرها صدقه جارية ان شاء الله على موتانا وموتى المسلمين جميعا ان شاء الله. قولوا لي البنات، ادعوا لي وادعوا لموتانا وموتاكم وموتى المسلمين جميعا ان شاء الله، ربي يرحمهم، وان شاء الله نبقاو نتفكروهم كل جمعه، ندعو لهم، ندعو للموتى تاعنا. ما ننساوش الموتى تاعنا، ما لازمش ننساوهم، لازم لهم نتفكروهم بصدقه، صدقه جارية. كما يقول لك الصدقة تبعد البلاء، الصدقة تبعد البلاء. البنات اللي ماهيش، اللي راهي مقصرة في حق، كما نقولوا في حق الصدقة، مقصرة في حق الصدقة، ماهيش نقولوا تنسى، ماشي نقولوا ماهيش تصدق ولا، رانا خطرات ننساو. ديري كل جمعه خرجي حاجة، كل جمعه خرجي حاجة. معليش ماشي شرط ديري طعام وماشي شرط، شوفي اللي يحتاج حاجة هكا. اللي بغات حلوى، اللي بغات الاطفال الصغار، اللي بغات تمار، اللي بغات. انا دايرة كل جمعه لازم لي حاجة، نشري شكاره حلوى نصدقها، ولا تمر ولا طعام، ولا عندي كل جمعه لازم لي حاجة نصدقها. كيما راكم تشوفوا البنات، انايا درت الطعام، درت الكسكس الجزائري الاصيل اللي ما نستغناوش عليه في جميع المناسبات تاعنا. ويوم الجمعة ما كاش بيت جزائري بلا كسكس، بلا طعام كيما نقولوا حنايا. هنايا البنات، فورت الطعام تاعي، شريته وغسلته. كامل تعرفوا الطريقة، كامل تعرفوا الطريقة، بصح تختلف الطريقة. كاين اللي يفوروه deux fois، كاين اللي trois fois، كاين اللي quatre fois، كل واحد وكيفاه الطريقة تاعو في التفوار تاع الطعام. انا صراحة البنات، نحب الطعام اللي مفور ثلاث مرات، deux fois. كاين اللي يفوروا deux fois كما قلت، انا نحب trois fois، نحب نفورو trois fois باش يجيني طري ويجيني شباب. الطعام كي نفوروه ثلاث مرات يجي شباب كما راكم تشوفوا البنات. او قلت لكم غسلته وفورته التفويره الاولى وال deuxième تفويره، قسمت له هذاك القرن تاع الحر على زوج وفورته مع الحار. هيا جبت له دوكا الملح ونحط عليه الماء، نشربه مليح، نشربه في الكسكاس تاعو حتى يخرج له الماء من تحت، ونخليه هكاك كما راكم تشوفوا. هذا هو الفلفل الحار اللي فورته مع الطعام تاعي، يطلق فيه واحد البنه، واش نقول لك، يجي هايل هايل. اللي ما جربتش الطريقة تاع الطعام تفورو مع الحار، غير تجربها، يطلق فيه واحد الريحة هايلة وما يجيش حار، ما تجيش فيه كامل البنه تاع الحار. انا الطعام تاعي ولفت نفور فيه الجوا تاع الحر هذاك، نقسمو على زوج. وكما راكم تشوفوا هنايا راح نشربو مليح الماء هذاك، رجحتو له تكون كي شغل فيه الملح، تحطي الملح تاعك وتفرغي الماء، يسيح ذاك الماء من تحت، نعاود نرجع له غير نفس الماء هكا باش ما يجيناش صامط، ما يجيش ناقصو الملح. هنايا راح نحل، انايا درت 3 les boîtes تاع الطعام، درت 3 كيلو. هنايا راح نحلو بالزيت، نحلو بالزيت مليح كما راكم تشوفوا هنايا، نحلو كامل مليح مليح باش نديرو يفور. كما قلت لكم البنات، كاين اللي ما يفوروش الطعام 3، هي معظم الاخوات، معظم الجزائريين يفوروا الطعام 3 fois، وكاين النسبة قليلة. اللي يفوروه deux fois، كاين في بعض المناطق يفوروه deux fois، ولا تكوني زربانه ولا ديري له الفوره الاولى وديري له الفوره ال deuxième. انايا البنات نفوروه 3 مرات باش يجيني طري كما قلت لكم. من الاحسن نفوروه 3 مرات. التفويره الزوجة من الاحسن نفوروه مع القرن تاع الحار، نقسموه على زوج ونشكوه داخل فيه، نغطوه كامل، نغطيوه بالطعام ونحطوه يفور، ونديروا له الملح ونشربوه ونحلوه بالطريقة هذه اللي راكم تشوفوا فيها. نحلوه انا مليح مليح في الباسينه، بعد عاد نحطوه يفور كما راكم تشوفوا هنايا. هاوليكم الطعام تاعي، ونفوتو انا الطعام تاع الوليمة دائما نفوتو في البوصيار، نفوتو سواء التفويره الاولى ولا الزوجة ولا الثالثة، لازم يفوت في البوصيار باش يقعد لنا هذاك اللي خشين ولا هذاك اللي مكور، يكونوا حبات لاصقين مع بعضاهم. ولا نبغي الطعام كي نحطو لازم في الطبسي يكون مفرز، حبه ما لاصقه مع اختها، لازم الطعام تاعنا يكون مفرز. البنات انا الطعام نخدمو بزاف شباب وبزاف هايل. كما راكم تشوفوا هنايا كاين اللي مازال اخوات مبتدئات مازال ما يخافوا الطعام، كما بنتي انا مازالت تخاف الطعام، تخافوا في التشرب. انا راني نخدم قدامها، هي راهي تشوف. المرة الجاية ان شاء الله راح نعطي لها دير يدها باش تتعلم. بنتي 14 سنة في عمرها، وهي من محبي المطبخ، تحب الكوزينة بزاف، تبغي الكوزينة وتبغي غسيل المواعن، تبغي دير يدها. كما راكم تشوفوا الطعام تاعي هاني فورتو، وراح نوريكم طريقه كيفاش راح نزوق القصعه تاعي تاع الطعام. درت لها زروديه وكورجات والبطاطا. البنات ان شاء الله تكون صدقه جارية، ان شاء الله تكون صدقه جارية. هنايا نويتها على موتانا وموتى المسلمين جميعا ان شاء الله، نتفكروا الموتى تاعنا، ان شاء الله تلحقهم الصدقة ان شاء الله. هنايا راح نحط الزبيب تاعي، ما خلطتوش كامل مع الطعام، ما بغيتش، راني دايرته مع شوية طعام، فورت الزبيب مع شوية طعام. هي حمرت الدجاج تاعي، انايا ما درتهاش باللحم، درتها بالدجاج، على حساب المقدور تاع الانسان كما راكم تشوفوا. قلت لكم وهذا الفطور تاعي، هذا الفطور تاعي تاع الدار كما راكم تشوفوا. هاي ليكم كيفاش خرجت لي القصعه تاعي، شوفوا كيفاش خرجت لي. درت لها الحلوة، درت لها الحلوة والزبيب، زوقتها الحلوة والزبيب، وحمرت الدجاج تاعي. البنات، ان شاء الله تكون صدقه جارية، كما قلت لكم. ونقول لكم جمعه مباركة. الى هنا ما شاركتش معكم المرقه تاعي، نسيت ما قلت لكمش انه الطعام تاعي درتو بالمرقه، درتو بمرقه حمراء. حنايا في الغرب الجزائري نديرو المرقه حمراء، ما نديروهاش بيضاء، الا تاع الوليمات اللي نديرو مرقه بيضاء. البنات هذه هي المرقه تاعي في الكوكوطه. شوفوا ليكم كيفاش خرجت لي القصعه تاعي، كيفاش خرجت لي القصعه تاعي بعد ما زوقتها تاع الطعام. الى هنا قريب نلحقوا ليه نهاية الفيديو. البنات اللي مازال ما اشتركتش معايا دير لي اشتراك ودير abonner وتفعل زر الجرس، والى اللقاء على بركة الله.